Salut tout le monde. Alors, dans cette vidéo, nous allons parler des priorités de calcul. Alors, les priorités, بحال قلتي الأولوية, calcul ديال الحساب. Alors, je vais donner des exemples بعدا ديال هاد les calculs. Alors, par exemple, قلت لك 2, 9 fois, parenthèse, 5 plus 2. Alors ça, c'est un calcul. Il manque à faire ce calcul, ça veut dire donner le résultat. Égal à quoi? Un autre type de calcul, par exemple, 7 fois 2 plus 8. Un autre calcul, par exemple, 52 plus, parenthèse, 41 moins, parenthèse, 6 fois 5, on ferme la parenthèse et on ferme l'autre parenthèse. Ça aussi, c'est un calcul. هذا حساب. Notre exemple, 8 plus 12 divisé par 4. Vous remarquez qu'il y a beaucoup de types de calculs. Alors, ce qu'on remarque ici, qu'il y a des calculs qui contiennent des parenthèses. يعني كاين بعض لي كالكول اللي فيهم هذيك الأقواس وبزاف كاع بارفوا كتلقى دي بارونتيز كي سون امبواتي. لي بارونتيز امبواتي زعما يعني كتلقى بارونتيز وفي وسط منها بارونتيز كنقولو دي بارونتيز امبواتي بحال لابواط بحال شي علبة وحدة في وسط وحدة بحال هنايا. وكاين دي كالكول ما فيهمش يا با دو بارونتيز. الوغ هنا الأولوية من كتعطى بحال دابا إلا غندير هاد لي كالكول واش غنسبق هاد لا ملتيبليكاسيون ولا هاد لوبيراسيون اللي كاينة في لي بارونتيز. بحال تاني هنايا عندك لا ملتيبليكاسيون هي الأولى، الضرب اللي تبعها لاديسيون. شنو غادي تسبق؟ واش غتقول 7 فوا 2 هي الأولى اللي تزيد ليها 8 أولا تقول 2 بلس 8 تجمع هادو اللي تضرب 7. دونك خصك تعرف شنو هي لا بريوريتي اللي عندك، شنو هي الأولوية. دونك القاعدة العامة اللي كتحكم هادشي كامل نعطيها لك دابا ساهلة. الوغ المستوى ديال الأولوية، كاين المستوى الأول اللي خصك تسبقهم هما الأولين هي لي بارونتيز، ضروري هادوك كيجيو ديما كنبداو بهم هما الأولين. إلا كانوا لي بارونتيز كتسبقهم هما الأولين فين ما كانوا، وباش ما كانوا لي بارونتيز لداخل كنبداو بدوك الدخلالين كاع les plus internes. Lorsqu'il y a des parenthèses emboîtées, il faut toujours commencer par celles qui sont à l'intérieur. Deuxième niveau, المستوى الثاني كيجي في المرتبة الثانية هو la multiplication و la division. هادو عندهم نفس المستوى، يعني الضرب والقسمة لهم من نفس المستوى حتى واحد ما كيفوت الآخر. وغنشوفو إلا جاتنا شي كالكول فيه غير هما بجوج شنو كنديرو. المرتبة الثالثة لا تروازيام نيفو، المستوى الثالث اللي خصنا آخر مستوى هو كتكون فيه لاديسيون مع لا سوستراكسيون. آخر حاجة كديرها هي الجمع والطرح وعندهم نفس المستوى، لأن كاين بعض لي كالكول كنلقى فيه غير هاد سميتو. غنشوفو كيفاش غنديرو فيهم. ألوغ نبداو بالإكزومبل الأول ديالنا اللي أمامنا هنا. ألوغ عندي 9 فوا وعندي بارونتيز 5 بلس 2. ألوغ قلنا لا بريوريتي كتعطى لأش؟ لي بارونتيز هما الأولين. دونك هاد 9 غنقول إيكال 9 ما غنساهاش، خصني ندير زوال لو كالكول اللي هنايا، خصني نحسب هذا 5 بلس 2 هي 7. دونك غتعطي 9 فوا 7. ودابا راه بقات عندي غير واحد لوبيراسيون ساهلة اللي هي ديال لا ملتيبليكاسيون 63. فوالا دونك خصني ندير لا بريوريتي تعطى زوار لي بارونتيز هي الأولى. مثلا الكالكول الآخر عندنا 7 فوا 2 بلس 8. الوغ لاحظوا معايا مزيان، عندنا جوج لي زوبيراسيون،
l'opération هي العملية. عندي deux opérations. L'opération ديال la multiplication و l'opération ديال l'addition. اش كتقول لي انا القاعدة؟ شكون عنده الأولوية هنايا؟ كتلاحظوا بأن الضرب هو اللي المستوى الثاني هو اللي جاي فوق منها، دونك الأولوية كتعطى لا ملتيبليكاسيون سابقة لاديسيون. يعني خصني ندير هاد 7 في جوج هي الأولى، دونك غنقول هادشي إيكال 7 فوا 2 14 واللي كنقول بلس 8. دونك سبقت لا ملتيبليكاسيون ديما كتسبق لاديسيون، هي اللي كتعطيها الأولوية. إيكال 20 22. نشوفو دابا هاد الكالكول الأخراني. عندي 52 plus parenthèse 41 moins une autre parenthèse là fois 5. Je ferme les deux parenthèses. Donc هنا في هاد المرة عندي هاد لو كالكول فيه لي بارونتيز وهما اللي كتعطيهم الأولوية، وأنا عندي بارونتيز امبواطي، يعني كاين لي بارونتيز الكبار هادو اون روج و في الانتيريور ديالهم في الداخل عندي دي بارونتيز اخرين هادو. دونك لا بريوريتي الأولوية غتعطى لاش؟ قلنا دوك لي بارونتيز اللي هما انترن اللي كيكونوا لداخل، دونك خصني نبدا بهاد 6 فوا 5. دونك غادي ما غنمس والو، غنخلي كلشي كما هو، غنقول هادشي ايكال بعدا 52 هي خليتها بلس ها هو خليتو، هاد لا بارونتيز اللي بالاحمر غنخليها 41 ما مسيتهاش موان. دابا غندير هاد لو كالكول ديال لا بارونتيز اللي قلنا لداخل اللي كاينه في الانتيريور ديال الاولانيه 6 فوا 5 هي 30. مزيان، هادي اول حاجه درت الخطوه الاولى. دوزيام با نقول هادشي يساوي، دابا اللي عندي واحد الكالكول اش فيه، هاد الكالكول هذا فيه 52 بلس وعندي بارونتيز 41 موان 30. الاولويه ثاني ديما كتعطى لمن لي بارونتيز، كتعطى للقوس. دونك لا بارونتيز ديالي فيها واحد العمليه ديال لا سوستراكسيون، طرح خصني نبدا بها الاولى. دونك 52 ما غنمساش بلس ما غنمسوش. دابا غندير هاد لوبيراسيون 41 موان 30 اللي هي 11. Donc à la fin il me reste une opération d'addition. بقات لي عملية الجمع سهلة. Donc 52 plus 11 c'est 63. فوالا، دونك سي كوم سا كنديرو هاد الأولويات على حساب هاد القاعدة اللي قلت لكم. بارونتيز في النيفو الأول، النيفو الثاني كيكون عندي ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون، والنيفو الثالث كتكون عندي لاديسيون مع لا سوستراكسيون. بقى لي ليكزومبل الأخير، غادي نقول 8 plus 12 divisé par 4. اش عندي في هاد الكالكول؟ عندي لاديسيون مع لا ديفيزيون، وقلنا لا بريوريتي اللي معطيه النيفو الاول هو اللي سابق على سميتو هو ديال لا ديفيزيون سابقه على لاديسيون. دونك خصني نبدا بهادي، خصني نبدا بهاد 12. دونك 8 ما غنمسهاش، غنقول هادشي ايكال 8. ما كاين اللي دير ايكال هنا بغيتي، انا باش نوضح لكم بلس. دونك ما غاديش ندير لاديسيون، لاديسيون غتبقى حتى تسبقها لا ديفيزيون. 12 ديفيزي بار 4 هي 3. دابا نقدر ندير 8 بلس 3 ايكال 11. فوالا. الوغ كاين دي كالكول اخرين اللي كيتلاقاو فيهم مثلا غير لا ملتيبليكاسيون مع لا ديفيزيون. دونك الا قلت لك مثلا 20 divisé par 4 fois 7. هاد الكالكول هذا فيه لا ديفيزيون اي لا ملتيبليكاسيون. دونك كتلاحظوا بان تلقاو ليا بجوجهم في نفس النيفو. لا ملتيبليكاسيون مع لا ديفيزيون هما كاينين في مستوى واحد. دونك في هاد الحاله فاش كيتلاقاو ليك جوج لي زوبيراسيون اللي هما في نفس المستوى ديال الاولويه، لو ميم نيفو دو بريوريتي، كتبدا الحساب ديالك من اليسار لليمين. صافي ما كدير والو، اللي سابقه هي اللي كتسبق. دونك اللي سابقه هنا شنو هي؟ هي لا ديفيزيون، غنبدا بها.
غنقولها شي égal 20 divisé par 4 c'est 5 دونك بديت بهذه هي الأولانية و فوا 7 صافي كنتبع عليها لا multiplication ça va me donner 35 لا ميم شوز إلا تلاقاو ليك مثلا تاني لاديسيون مع لا سوستراكسيون في واحد الكالكول يعني باغ اكزومبل قال لي 6 بلس 2 موان 3 بلس 4 موان 1 دونك هنايا عندك واحد الكالكول اللي فيه لي زوبيراسيون ولكن كتلقى غير لاديسيون مع لا سوستراكسيون لاديسيون دونك وكتلاحظوا بانهم هما في نفس النيفو نفس المستوى ديال ديال الاولويه لو ميم نيفو دو بريوريتي دونك غادي نبدا الحساب ديالي من اليسار لليمين غنبقى كيما هما مرتبين نيت دونك خصني نبدا غنقول 7 6 بلس 2 8 دونك غنبدا بهادي نحيدها موان 3 بلس 4 موان 1 دابا بديت بهادي هي الاولى ديما الحساب كنمشي دقه دقه ايغال اش بقى عندي دابا في هاد الكالكول فيه تاني غير لا سوستراكسيون لاديسيون سوستراكسيون عندهم نفس الاولويه غنبدا تاني من اليسار غنبدا ب 8 موان 3 8 موان 3 غتعطيني 5 بلس 4 موان 1 اش بقى لي دابا بقى لي غير جوج لي زوبيراسيون اديسيون تاني سوستراكسيون عندهم نفس لا بريوريتي دونك غنبدا من اليسار غنبدا بهادي 5 بلس 4 9 موان 1 وفي الاخر بقات لي واحد لوبيراسيون 9 موان 1 سي 8 دونك في هذه الحاله ما كتبقى من اليسار غير بشويه بشويه بدا بهذيك الاولانيه اللي عندك هنايا وعاود كتب الاخرين وبقى غادي باوبيراسيون با اوبيراسيون الا عندك مخلطين راه كترد البال ها الاولويات هنايا وهاد القضيه دونك بوفي ميم افواغ دي نومبر ماشي بالضروره يعطيك دي نومبر اونتي ناتوريل يقدر يعطيك دي نومبر فراكسيونير يعني يقدر يعطيك اوبيراسيون مثلا فيها 2 sur 3 plus 5 sur 6 fois 1 sur 4 دونك في هاد لوبيراسيون ما كاينش لي بارونتيز هنا لي بارونتيز واش مزيانين هما كيعطوك يوروك البلاصه اللي غتبدا بها كيعطيوك لا بريوريتي دونك لا بليبار ديال الطون بارفوا كيزيدوهم غير باش التلميذ ما يتلفش كيعطوك الاولويه فين كاينه ولكن الا ما تعطاتلكش انت اش كتقول دونك عندك هنايا لاديسيون مع لا مولتيبليكاسيون وفي النيفوات كاين بان لا مولتيبليكاسيون سابقه على لاديسيون دونك خصني نبدا باش بلا مولتيبليكاسيون دونك غنقول ايغال هادي ما غنمسهاش 2 sur 3 بلس دونك ما غاديش نمس لا مولتيبلي لاديسيون خصني نبدا بلا مولتيبليكاسيون يعني خصني نقول هنا 5 fois 1 5 6 fois 4 c'est 20 24 لا عندي دابا كالكول ساهل ديال لاديسيون ديال دو نومبر فراكسيونير راه كلكم كتعرفوها غنديرو اون فا ميتر او ميم دينوميناتور يعني نديرو نفس المقام توحيد المقامات دونك ديجا الا لاحظتوا بان 3 est un diviseur de 24 ولا 24 est un multiple de 3 هذا مضاعف لهذا دونك نقدر نضرب غير 3 فوا 8 غتعطيني في 24 دونك فوالا 3 فوا 8 دونك تا 2 غنضربها في 8 غتعطيني 16 plus 5 sur 24. Voilà, on a mis les deux nombres au même dénominateur. نفس المقام. Reste à calculer, donc on a le dénominateur commun, 24. 16 plus 5, c'est 21. On peut réduire la fraction, on peut diviser sur 3. Non, 3 est un diviseur commun, le plus grand diviseur commun entre 21 et 24, donc ça va donner 7. Et 24 divisé par 3, c'est 8. Voilà le résultat. Donc, il faut faire attention à ces priorités de calcul.